بموضوعية في الصحافة، ومن الصعب نتكلموا على الموضوع. علاش؟ لأنه الأصل أنه الكتابة الصحفية هي أسلوب وتعبير، وكل واحد عنده التعبير ديالو، كل واحد عنده الأسلوب ديالو الخاص. ما كاينش شي حاجة في الصحافة كتقول لنا مثلا هادو هما المقاييس والمعايير ديال الموضوعية في الصحافة، ما كاينش. كاين أخلاقيات زوينة واضحة، كاين بزاف د الحوايج، ولكن ما كاينش العالم كله، ما كاينش شي حاجة سميتها لي كريتير دو لوبجيكتيفيتي دو لا بريس، سالكستما ما كاينش شي. علاش؟ لأنه هذاك طريقة تناول الخبر والموضوع، هناك بعد اختيار الموضوع. هذاك الصحفي كيتوب واحد الموضوع معين، هذا الاختيار في حد ذاته راه تيبقى سوبجيكتيف، يعني ذاتي. علاش انا اخترت نكتب في هذا الموضوع ما نكتبش في هذا؟ ما كاينش شي حاجه كتقول لي انا خصك تكتب جميع المواضيع. كتبقى ثاني التعامل مع الموضوع، هذاك التعامل فيه النقد وفيه التحليل وفيه الموقف وفيه الطعن الى اخره. اذا هذا الشيء كله كيجعل انه هذاك الصحفي من المستحيل باش يستعمل الموضوعيه. زيد على ذلك ان هذاك الصحفي كشخص اذا خديناه هو بعدا، هو مواطن عنده انتماء سياسي الحزبي، موقعه اجتماعي، مستواه الثقافي، اهتماماته، مصدر عيشه، قناعته الاخلاقيه، الدينيه الى اخره. هذا الشيء كلشي اذا جمعناه كيعطينا واحد الشخص معين. هذاك الشخص المعين ما فيش واحد المعايير ديال الموضوعيه. واكبر حجه ودليل انه مثلا اذا خدينا 30 جريده اليوم مثلا، طرقت الموضوع واحد، كتلقى انه ديك 30 جريده فيها 30 مقال مخالف ومغاير. بعض المرات كتقول واش فعلا هذا الموضوع، واش هذا السيد حضر ولا ما حضرش عليه؟ علاش؟ كل واحد كينظر ليه من الزاويه اللي كتهمه هو، واللي كيعتبر بالنسبه ليه هو انها هي اهم من الزوايا الاخرى. اذا هذه المشكله ديال الموضوعيه هي في الحقيقه صلب الصحافه، اللي بالنسبه للناس اللي ما كيمارسوهاش كيعتبروها عندنا حنا بحال نقصان او بحال اخطاء مهنيه نرتكبوها. انا كنت هذاك السيد راه ماشي موضوعي، ماشي معقول داك الشيء اللي كتب. وهو الصحفي ما هو المطلوب منه؟ المطلوب من الصحفي ليس الموضوعيه، حيت الموضوعيه مستحيل تكون كتب. ما كاينش واحد يقدر يقول لنا ولا يعطينا ولا يبرر لنا اشنو هما هاد المعايير الموضوعيه. راه ما كاينينش على حسب هاد الشيء اللي قلت. اشنو هو المطلوب من الصحفي؟ هو احترام اخلاقيات المهنه، الخبر مقدس والتعليق والتحليل حر. الصحفي ما عندوش الحق بتاتا باش يختار شي خبر من راسو، ما عندوش الحق يبدا يجرح في الاخرين، ما عندوش الحق ينقد الاشخاص في ذاتهم، في عائلاتهم وفي اعراضهم. بالعكس، كل ما يهم مسؤوليات الشخص كمسؤول وليس كشخص يمكن التعرض له بجميع الاحترام. ذاك الشخص كمسؤول وكإنسان. اش كيوقع ملي كنفوتوا شي شويه هاد القضيه وكندخلوا للتجريح وكندخلوا للشد ديال القضيه، هنا كتدخل في المشاكل. الاشكاليه اللي مطروحه للصحافه بصفه عامه في المغرب، وهادشي كيعيشوه المهنيين وغادي كيعرفوه مزيان، كما كاين في بعض الدول المتقدمه، هو الوصول الى مصدر الخبر اللي كنسموه فرنساويه لاكسي والسورس دانفورماسيون. حنا باقي في المغرب ما عندناش الحق، ما عندناش جوج حقوق في الصحافه. ما عندناش الحق الوصول الى الخبر، مصدر الخبر. يعني انا مثلا البلديه ديال أكادير درت مشروع، انا كصحفي بغيت نتعرف هذاك المشروع بشحال تكلف، شكون دارو، كيفاش تخلص، اش من كونت تخلص فيه الى اخره. ما عندش الحق نمشي للبلديه نقول لهم بغيت نجي ندخل سوقاتك شغل انت. هذا الشيء في الدول المتقدمه، في الدول الديمقراطيه، الشخص الصحفي عنده الحق. سي ان دغوا داخل في القانون، داخل في حقوق الانسان، داخل سي ان دغوا كصحفي ليس كاشخاص. يعني تمشي تطبق بطبيعه الحال ما كتمشيش عند الناس ديال البريفي، ما كتمشيش عند البنكه ولا واحد كيبيع يشري بيسلي وتقول ليه عطيني حساب داك باش كدير.
هم المواطن وسير الشغل ديال المواطن. البلديه مثلا دارت هذا الكورنيش، انا من حقي كصحفي نقول لهم اسيدي مزيان شحال نقولوا لي عفاك نعم تعاملتوا وزرتوا شاطئ الضفار شكون خدا هذا الشيء الى اخره. المشكل الثاني المطروح في الدول المتخلفه اللي كيتباشر مع هذا الحق هو الحق في الخبر. حنا ما كنوصلناش ان المواطن عنده الحق في الخبر، وما طونكور لو دروا ان انفورماسيون. يعني ملي كيوقع واحد الحدث المواطن خصو يعرف بالضبط هذا الحدث اش وقع فيه وكيفاش، وشكون اللي غادي يجي، شكون اللي غادي يوصل ليه المعلومه، هو هذاك الصحفي عن طريق هذاك الحق في الوصول. وقعت مثلا هزه ارضيه، المواطن خصو يعرف الهزه الارضيه وقعت فين وعلاش الى اخره. واش مثلا اكادير اللي هي منطقه معروفه بالهزات الارضيه، راه بعد النوبات كتوصل للهزات الارضيه في الشهر حتى ل 165 هزه في الشهر. اذا المواطن خصو عنده الحق يعرف هاد المسائل كلها اللي كتهمو في حياته اليوميه. خصو يعرف مثلا هذوك الطوبيسات اللي غادي يجيو شكون مولاهم وكيفاش، واش ناس الصفقه واش فيها التفاصيل ديالها، الاسباب علاش ما كتجمعش. لان هادشي كلشي حنا ما كيوصلناليش. كتلقى ان الصحفي كيبقى بوحدو عن طريق تقنيات شخصيه، اصدقاء ديالو، القراء ديالو، واحد النوع ديال المصداقيه ديالو. كتشعر ان بعض الناس كيعطيو شي اخبار كيسربوها ليه، تيقول لي انت شتينا باش نك هادشي كيهم مصلحه عامه. في الدول المتقدمه ما كاينش كاين الوضوح التام. انا عندي الحق نمشي لاي جهاز دوله واي مؤسسه ديال الدوله ونطلب الملفات ونجلس. نعطيك مثال، مثلا القضاء بالمستحيل في المغرب انا تمشي عند الوكيل الملك تقول لي انا صحفي البطاقه المهنيه ديالي الله يخليك يا استاذ بغيت نشوف هذاك الملف الفلاني اش فيه. المستحيل يعطيك، يمكن يعطي لك تحت لك، ولكن باش تمشي عنده يعني كمهني ما كاينش. بالعكس انا كنلقى بعض الدول المتقدمه فيها شي حوايج بالنسبه لنا كتصبح بحال الخيال. الولايات المتحده مثلا هذاك اللي كنسموه حنا، انا ماشي واحد مثلا، انا درت مقال بشي شخص وطعنت فيه ومشى بغا يدير فيا كيدير بيا دعوه 2 مينيت. 2 مينيت عرفت راسي 2 مينيت. مثلا الولايات المتحده باللي شي صحفي كيكتب شي حاجه وكتهم المواطنين ولا كتهم جهاز الدوله كيحرك دعوه ماشي ضد الصحفي، ضد هذاك اللي تكتب ضد المقال. وهذاك اللي تكتب ضد المقال هو اللي خصو يأدي بالحجج والدلائل ماشي الصحفي. انا مثلا جاني خبر ان هو شي واحد خدام في البنك دار واحد الاختلاس، مزيان كتبت مقال على انه في البنك الفلاني كذا كذا ولا اختلاس كذا وكذا. الوكيل كيحرك هذيك الدعوه وكيطلب من هذاك السيد اللي كتب فيها انا باش يدير بالحجج والدلائل، ما كيطلبش مني انا حيت انا درت خدمتي. نظرا